كانت سايبانا، اللي بغى يدخل يدخل، اللي بغى يخرج يخرج. ولفتوا السيبه، ولكن من اليوم غادي نساليو هذه الفوضى هذه وغادي نبداو فوضى اخرى. شد الصف سيدي، خل الصف، الله يرضي عليك. ايه، رجع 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 رجع. ما صوناتش. اذا يا انت شي حاجة يا هي ما مشارجياش، واحدة من الجوج، يا انت غتعترف يا هي غتشارج. تيبان لي انت sécurité جديد هنا. ايه تماما. انا طبيب قديم هنا. ياك؟ كنقدم لك راسي، الدكتور فتيح، اختصاصي في البنج. كتصنت ليه؟ لا، كندقوا لعباد الله. واش كيجيبك راسي طبيب؟ ياك ما مريض؟ لا لا، عندي واحد العملية وغادي نمشي في حالتي. عمليه؟ اييه. والله الا برافو عليك. شوفوا المعقول، ها طبيب جاي هو الاول قبل من المريض. خليت لك الراحه. سير اسي طبيب سير. مسكين الدرويش، قبل ما يفتح في السبيطار خاصو ضروري يكون فاتح حساب في البنكه. هلا خويا، كيف؟ مزيان؟ الله يحفظك، الله يحفظك. انت مزيان؟ هاني شاكر، الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يحفظك العزيز، الله يكبر بك. بغيت نشوف طبيب. وباش عرفتي هو باغي يشوفك؟ لا راه اش كاين؟ لا لا، تحضروا تحضروا ها. راه مريض، ضاربني برد. وكتسلم وتعنق وتبوس، دابا راه الطبيب خاصو يشوفنا بجوج. سير اخويا دير التحاليل ورجع، سير. اييه، ودخلني عند طبيب باش نشوف اش غيقول لي. وانا شفتك وقلت لك داكشي اللي غيقول لك الطبيب. راه 12 عام وانا واقف هنا معاك، يوقف بنادم كندير ليه السكانير وكنعرف اش عنده، نخرج لك الدواء، ندير لك تحاليل، ندق لك البنج، كندير كل شيء الا خدمتي. تبارك الله تبارك الله يبارك فيك. وانت ملي كدير هذا الشيء كامل إيوا. وريني الطبيب اللي يصلح ليا. رجع شوية اللور، انت خاصك طبيب عام. والطبيب عامين وانا متبع معاه، ما دار معايا حتى زبته. وصافي، خليه تلعب جاي ورجع. لا لا، انا ما بقيت فاهم والو، انا واقيلا في الدغل. ترى من الصباح وانت كتدغل وتخرج عليا في الهضره. سير اخويا حزم راسك وشرب المخينزه، غيفوتك الحال. اييه، ولا ما فاتنيش انا الحال؟ فوتوا انت وفوتني عليك، وانتم غالي مرض يقصد السبيطار. سير اخويا حيد من هنا. خويا. انا هو هذاك اللي كنتو درسوا ليه القبص. واشنو دابا بغيتي نناقشوه؟ بغيتكم تحيدوه. أه؟ وانت علاش درتيه ملي بغيتينا نحيدوه؟ وصافي راه بريت. ايوا اخويا، كنتي تقولنا النهار الاول راه غادي تبرا، دابا دايرة خدمة اخرى. خويا الله يحفظك. كاين طبيب. واش كندير لاله هنا؟ شحال؟ خويا الله يحفظك، اش درتو معايا؟ بغيت نتحرك. بقي معايا لاله، ما تقطعيش اخويا. واش الناس كدير القبص وانت باغي تحيدو؟ خلي صاحبي القبص وسير دير بيه فيديوهات وبقى تقول قبيصو قبيصو، غتربح فلوس كحلة. ياك فين سيري؟ وعجل. باش ربي يحفظك. سير اخويا، الله يسهل عليك، وما تنساناش فلوس l'AdSense. مسكين ظريف. نعم لاله، شحال بالخاطر؟ سيدي ولدي سرات ليا درهم. ايوا لاله، حنا بغيتينا نخدموا سبيطار حيت ولدك سرات درهم. هاك يا لالات، سرات لك درهم، هاكي 2 دراهم وسيري تي ولدك، الله يسهل عليك. شدات. لا لا، ما خوانش ليا هو الفلوس، انا عطيته درهم وسرطها ليا. سرتها؟ هي هي هي، والدري باقي صغير ولا سرات الفلوس؟ وهذا تبارك الله على كبر وطاحت في يديه شي ميزانيه، اش غيدير لينا؟ على هذا الحساب هذا راه ما خاصو السبيطار، هذا راه خاصو متابعه قضائيه. الله يسهل عليك، شوف ليا شي طبيب يغسل لي المعده. لا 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 لا، وغادي نوليو في غسيل الاموال حيت الفلوس في كرشو، هذه راه تهمه اخرى. ايوا شنو غادي نديرو؟ شنو المعمول دابا؟ شدي لاله. ايه. اجي يا ولدي، اجي يا ولدي. تقيس لي على الولد. هي هي هي، هادشي كله كان صارتو، تبارك الله. لوح ودي لوح، الا باقي شي 2 ريال ولا 4 ريال لوح الوراق. عندك الوراق؟ قر قر داكشي اللي عندك. هاك، اجي يا ولدي، هاك، تبارك الله، الدري عندك زايد برزق. ها هاك، ها درهم اللي صرات لك، هاد الصرف خلي لي، راه غادي نحتاج. بارك، سيري انت وولدك، الله يسهل عليكم. زيد الصقع قدامي. سير اولدي. زيد. سير، ومرة مرة صرات شي حاجة وجيو. اخويا اش قلت لك؟ جيب الحديد والقبص وشوية السيمه والكاغيط الحرش يكون رطب، جيب الخيط الابيض وال chargeur اللي ديتي من هنا. على انتم شنو عندكم في هذا السبيطار؟ عندنا كلشي الا هادشي اللي قلت لك. بغيتي الدواء مرحبا، ما بغيتيش الدواء راه غنمرضوك. اجي انت، شكون ضربك؟ مولات الدار. أه، وانت اش دخلك لدارها؟ وراها داري. وراه يلاه قلتي لي دارها. وراه مولات الدار هي المدام. ايوا مادام انت كتهضر على المدام راه خصك تمشي لمحكمة الاسره، ما خصكش تجي عندنا هنا. شوف، دخلني نشوف الطبيب وراه بحلاوتك. شي ذاك الطبيب اللي غندخلك تشوفه هو نيت اللي مانع عليا الحلاوه، انا فلوسي باغي نديهم حلال، الرشوة حرام. واش تي انت حرام فيك الرشوه؟ وانت حلال فيك المدام، الله يعطيها الصحه. نيت سرك غضرب. زيد، انت شنو عندك؟ لا سيدي، انا ما عندي والو. درك انا كنت خديت واحد ال rendez-vous في 2022 شهر 3 نهار 18 فيه، ومع ديال الحجر في الكلاوي عطاوني rendez-vous في 2024 شهر 4 17 فيه. وانت راه باقي شهرين لل rendez-vous ديالك، غتكون انت تصرفتي في الحجر. الله يرضي عليك، كون هادشي اللي بغيت نقول لك، الحجر راه طاح. في الثمن؟ لا، طاح من الكلاوي، ولا عندي مرض اخر. ودرك انا بغيت نسول انا واش هذا ال rendez-vous القديم غادي. ندخل به المرض جديد ولا خاصني rendez-vous جديد للمرض القديم، حيت درك انا كان فيا الحجر في الكلاوي ولات فيا الرملة في الكلاوي، ولا عرفتي شنو نبيع انا هاد ال rendez-vous نهني راسي كاع. انت خاصك تبيع الكلاوي. بقى معايا ما تقطعش. ماشي وقيتك يا فاطمه، ماشي. الو. اش بغيتي؟ رانا خدام. ها؟ تانا صافي. يلا قطعي قطعي قطعي، الله يدير الخير راني خدام. قطعي قطعي. صلاح. بقى معايا ما تقطعش. صلاح، تكلم المدير، طلع عنده بغاك في الاداره. قول لي هود عندي، انا ما مساليش خدام. معك المدير شخصيا، طلع عندي طلع. واش غترقيوني؟ لا، غنقريوك. يلا انا جاي. ها؟ انا طالع عند المدير، عندي اجتماع انا وياه الراس في الراس، واقيلا غادي يرقيوني. حتى واحد ما يتحرك، وإلا تحرك شي واحد عقلوا لي على وجهه. صافي انا جاي. السيد اللي كان هنا قبل منك الله يعمرها دار. وكنت هليتو فيه وتعاملتوا معاه مزيان، كاع ما يجريو عليه ويجيبوا لكم واحد جلاخه بحالي. شد الصف عمي مزيان تبارك الله. j'arrive. وعلى راسكم وعلى راسكم. دابا كاع الرجالة اللي عندو شي خدمة خرج وجا لدارو بارك ومجمع مع وليداتو، الا هذا عندي انا باقي ما جاش. اشنو زعما؟ هنا دابا غيكونوا كيرسموا فيه، واخا هو وجهه صعيب في الرسم. ولا كرا مشاو والمدير كيتعشاو في شي مطعم 5 النجوم الراس في الراس. العفريت واخا هكا كيدير بلاصتو. وعلى سلامتك ونهار كبير هذا، وكي داز عشاك وجبتي لي معاك شي حاجة؟ جبت معايا واحد. زيد اسيدي زيد. مساء الخير لاله. انت شكون هذا؟ طلبوا لي 40000 ريال باش يبات عندهم في السبيطار. قلت لها يبات عندنا حنا في الدار وعطينا غير 20000. وعلى حنا غنوفروا ليه في الدار داكشي اللي غيوفروه ليه هما في السبيطار. حنا غنوفروا عليه داكشي اللي غيزيدوا عليه في السبيطار، وهو غيوفر علينا داكشي اللي ناقص عندنا في الدار، بحال قلتي colocataire. ايوا راه انت اللي كطير صلاح. هز الراجل سير رجعو للسبيطار، حنا راه ما عندنا ما نقدروا نديروا ليه. عاوج ديال السيد فين يبات؟ فين يبات؟ ياك اخويا عرفتي اش غدير؟ انا غنمشي نبات عند صاحبتي ناجيه تا الصباح ملي مشيت للخدمة وتدي معاك، ونرجع هذيك الساعة انا نبرك ونتمرح في داري. انا ما قلتش لك. لا ما قلتيش ليا. براسها ما يتعدين. لا حطيت لهم la décision. هو كيقولوا ليها la démission. و démission ولا مدام، انا المهم يعطيوني براءه، يعطيوني حسابي، حيت انا مني فكرت مزيان ما يستاهلونيش. عطيني غير 36000 ريال وانا كندير خدمة 80000. دابا انت صلاح جراو عليك من الخدمة؟ ما جراوش عليا، انا اللي قدمت لهم الاستقالة. ياك تدي ما كتقول لي تقدم، ايوا انا قدمت الاستقالة، ما خليت ليهم ديك الحلاوة ديال جراو عليا. استديت عليهم. هو ما جراوش عليك، انا اللي غنجري عليك. حتى وهذا المدعوق هذا غادي تشدو وغادي تخرج تمشي بحالاتك. الخير الوحيد اللي غندير معاكم صلاح راه نشر المنطقة في الحبل. سير هزه وسير اخويا دور مع الدورة، وسير اخويا انا مفرشاكم ومغطيكم بالرضا. يلا دور.